السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة لمسة نسائية. اليوم غنقدم لكم وصفة آمنة 100% لمن يعانون من النحافة، يعني اللي ضعاف بزاف. غنحتاجو فيها الشعير والحمص وزرعة الكتان والجنجلان والنافع. مهم الشعير والحمص، بذور الكتان، السمسم بالنسبه للدول العربيه. وهنا راني خلطت بين النافع وحبه حلاوه، يعني الشمر واليانسون. بالنسبه للشعير غنحتاجو فيه باش ندقوه هاد المهراز ديال الخشب ولا ديال العرعار. غنديرو فيه الشعير. كنعرفوا ان الشعير كيكون فيه داك الصفا، ندقوه حتى كيتحيد منه داك الصفا، وكنسفوه وصافي. وكنقيوه من داك الصفا صافي، وكنحتفظوا به. كنشدوه كنغسلوه مزيان، وكنرقدوه نرطبوه في الماء مده ربع ساعه هو والحمص صافي. كنصفيوه وكنبداو نحمروه. يعني انا هادو باقي ما حمرتهمش. غنحتاجو يعني المقادير كما غنوريكم، يعني بحال 2 كيسان ديال الشعير، في كاس ديال الحمص، في كاس ديال بذور الكتان، في كاس ديال السمسم، في نصف كاس ديال النافع والشمر. ها هو الحمص كما شفتوا، يعني درناه في المقله ثقيله اللي كنديروا فيها البطبوط، درناه فوق العافيه وغنبقاو نقلبوه حتى يتحمر لينا. يعني ما غنحرقوش، المهم غير كما نقولوا يدقلا بلا ملح بلا والو. غنقليوه حتى يدقلا ونطلقاو من بعد ما استمرينا على التحراك ديالو. ها هو كما شفتوا كيفاش ولا صافي. دابا غنحيدو من المقله ونحمر الشعير. احنا دابا درنا الشعير، غنبقاو نستمر في التحراك حتى يتحمر. هانتوما من بعد ما تحمر الشعير صافي دابا غنحيدوه. لما خلينا الحمص برد احنا غنبداو نطحنوه دابا. نتوما كما شفتوا ها هو الحمص، ها هو كيطحن كيولى كيدقيق. المهم انا غنستمر نطحن كاع العناصر وغنتلاقاو من بعد. هانتوما الان من بعد ما طحنا الشعير وغربلناه، هما كيجي على هذا الشكل. هانتوما انا وضعته دابا في يعني الكميه مذوبله. الشعير هو الكميه اللي غتكون مذوبله. المهم انا درت القياس المضاعف. دابا عندي مثلا هنا 2 زلايف ديال الشعير، وغنضيف عليها زلافه ديال الحمص. ها هو حتى الحمص منين طحنته حتى هو غربلته باش يعطينا بحال الدقيق. دابا غنضيف الزلافه ديال زرعه الكتان. زرعه الكتان منين غنقليها، يعني ما غنقليهاش بحال كما قلينا الجنجلان وداكشي، شويه مهم تسخن مزيان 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 صافي. وغنطحنوها وغتجي على هذا الشكل. ما غنغربلوهاش لانها غطحن مزيان. غنضيف الجنجلان. ها هو كما شفتوا زلافه ديال الجنجلان. الجنجلان ها هو كنطحنوه حتى كيطلق ليدام ديالو. غنضيفو نص الكميه ديال النافع مطحون، يعني نص زلافه. هاد الكميه اللي غنديرو يعني غنخلطو هاد العناصر وعاد غنتلاقاو من بعد نوريكم كيفاش. هانتوما كما شاهدت من بعد ما خلطناه ها هو كي جا. غنخلطوه بزيت الزيتون. المهم على حسب تكون زيت الزيتون يعني طبيعيه،
والعسل الحر ها هو كما شفتوا. المهم العسل الحر على حسب الذوق، غنخلطوه كما كنخلطوا مثلا سلو، وغاديين وكنمعكو. من بعد منين غنساليوه غنديروه كويرات وغنطلقوه من بعد. هانتوما من بعد ما خلطت دوك المكونات، خلطتهم مزيان ومعكتهم مزيان، هو راه بحال الشكل ديال السلو. هانا كورتهم، هادو كويرات كبارين. مهم غنقول لكم هذيك الكميه تقريبا بحال 200 غرام ديال الشعير، في 100 غرام ديال الحمص، في 100 غرام ديال الجنجلان، في 100 غرام ديال زريعه الكتان، في 50 غرام مثلا ديال النافع، كتعطينا هي 500 غرام. هذيك 500 غرام غنقسموها على حسب الوجبات لمده اسبوع، ما تجاوزش الاسبوع، لان زريعه الكتان الا بقات كتولي سامه. فهادوك المكونات غنقسموهم على ايام الاسبوع، وغنقسموهم على الوجبات، يعني وجبه الافطار، وجبه الغداء، المهم الكاسكروط والعشاء. وممكن نعمروا بهم التمر، ممكن نديروهم في العصير، ممكن الى نجريوهم مثلا بالزيت والعسل ويولاو بحال، يعني نديرهم بحال الطاختيناج، يعني باش نديرو بهم نطاختينيو بهم الخبز. هذه هي الوصفه ديال اليوم. وممكن موانين مرض السكري انهم يستافدوا من هذه الوصفه. من طبيعه الحال اننا نحيدوا العسل، ولو يكون العسل الحر من الاحسن نحيدوه وياكلوها حتى هما ويستافدوا منها. كنتمنى هذه الوصفه تعجبكم، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وشكرا.